حوشان، بس هو هالمرة ما خصه، بيسأل سؤال لمرة لزميلته ميراي: هل شي مرة بحياتك غيرتي جرة الغاز؟ سؤال بينسأل للنساء، وبلش ياخذ اتصالات. هل شي مرة غيرتوا جرة الغاز؟ سؤال هين، يا ايه يا لا، وإذا ايه كيف غيرتوا الجلدة، غيرتوا المدري شو. وإذ بيجي هالاتصال الفظيع العجيب الغريب الفاجعة. حاضر American Pie، بتعرفها هي تبع الفلوت اللي بتحكي وبتبطل توقف، بتعرفها؟ Once in a camp، مدري شو، بتعرف؟ برافو عليك، برافو عليك. لقينا نظيرتها اللبنانية. حلو. شوف. سيرة الغاز، هيدا الغاز عنا. نعم. كل جمعة جمعتين أنا بعمل كتير معجنات. Okay. لعلمك حطيت القنينة من هون، أنا بحط القنينة. Okay. بحط القنينة من هون. بتولعي بتخلص. ايه. يا عمي شو عم بيصير؟ لازم تضاين أكتر. Okay. قنينة 2 3، قلت يا بنت بركي أنا عم بصرف كتير، يمكن الحق علي. ايه. آخر مرة عم حط القنينة ارتخت الساعة بإيدي. Okay. ساعة الغاز. عرفتي شو؟ ارتخت الساعة، قلت أكيد بدها غيار. قمت رحت جبت الزلمة، قلت له خليه يغير الساعة، غير لي الساعة. عم تسمعيني؟ ايه عم بسمعك اكيد. غيرت الساعة. بس بطل معنا وقت. كتر خير الله هقته ماشي، لأنه على شو نقطة الغاز واقف. قد ما بشتغل فيه بالفرن. Okay، مش الحال يعني؟ ايه. طيب. مشي الحال. ايه. فل من هون الزلمة موص لي اياها على الاخير. ايه. ثلاثة العضوية اللي فيها موصين على الاخر. بعدين؟ قلت يا بنت انا غلطانة بركي لانه عم شعل فحم كثير عليه، بركي مسدود من الفحم. قمت رحت ولعت الفرن. خلص. كمان اجى ناير. كمان. كثير منوص. قلت يا بنت بعدين استعملي غاز الكهرباء أدال. تخبرك اياها الخبرية. ما فيك تصير معنا موجة. ناصل بالضحك، عم بقلي بطاطا. قوي، قلت يمكن هو مش مقوى كثير القنين، الحق علي. ايه. وترك الفرن والع. قمت قلت يا بنت بلا البطاطا مقلية. بلا البطاطا. غير نهار بقلي بلا الخبرية يا أدال. بطاطا بطاطا. أدال حطيت مقلة الزيت بقلب الفرن. بعتذر منك أدال، مضطرين نقطع الاتصال. شوبنا يا أدال. قالوا لك احكي عن ساعة الغاز، مش ساعة عن الغاز. لك شو هاي؟ شو عم؟ ويا بنت، قلت لها يا بنت. اخ يا مان.